والاخوان السلام عليكم. هانتوما هاد اللحظة هادي هي فين بديت كنلوح الفيديو مع 7:38. شوفوا اللحظة فوقاش يتلاح الفيديو وشوفوا الضغط اللي غيولي من بعد ما يتلاح الفيديو. فهاد اللحظة راني كنكتب التعليق المثبت. هانتوما الاخوان كيف ما كتشوفوا هي 8:07، انا صايق والتليفون كيصوني و10 ديال الميساجات في الواتساب، انا مازال ما دخلتش. هانتوما الاخوان هاد الضغط اللي قلت لكم دابا راه جوج نماري كيصوني، واخا تجاوب واحد ما غيتقطع عليه، انت ما غيتسمع الصوت. الو الو، ما كيتسمع الصوت، يعني خصني نقطع على هذا تيعاود يصوني من بعد. ها هو واحد اخر، الو. دابا ضروري خصني نقطع عليهم كاملين وخلاص. دابا نتسناو شكون اللي يصوني. مرحبا بك اخويا، مرحبا مرحبا. مرحبا اخويا. هاني اخويا. الو السلام عليكم. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الله يحفظك اخويا، بارك الله فيك. الحمد لله اخويا، الله يسهل عليك. ما انتم الاخوان ها هو تقطع على السيد عاوتاني، هذا كيصوني هو تقطع على كلشي. وي خويا، الو الو. دابا خصني نقطع على كلشي بحال هكا باش عاد يمكن يعاودوا يتصلوا. اخوان كما كتشوفوا هي كتصوني دابا نمره. السلام عليكم، بخير اخويا، هاني. ها هما، الله يحفظك، بارك الله فيك. نعم مازال اخويا. هانتوما الاخوان دابا راه دخلوا جوج ديال les appels، هو تقطع على السيد باش تعرفوا بان بنادم شحال من واحد كيتسحابو قطعت له في وجهه. هي دخلات appel اخرى قطعت عليه. الو. دابا السيد يتسحابو مسكين راه قطعنا عليه، ها هو كيعاود يصوني. السلام عليكم، اسمح لي اخويا راه كيتقطع الخط. ها انتم الاخوان والله العظيم الا الضغط، ها انتم جوج النماري في دقه واحدة. الو. ها انتم شوفوا ها الضغط، ها باش ما تقولوش لا هو هذا كيكذب علينا ولا كذا. ها انتم. الو. لا خوتي واحد الضغط راه لا الراس ديالك كيبغي يطير. ها انتم تقريبا هنايا دابا ندرك هاد النماري، ها هو تقريبا دابا 60 message اللي مصيفطين ليا، والنماري كيصوني وكيتقطع على واحد اخر، ما كيخليوكش تكمل حتى الهضرة مع واحد يعني من ال client، غير واحد بواحد ما كيخليوكش تكمل. ها انتم ها هي النمرة كتصوني. السلام عليكم اخويا كاين. ان شاء الله باذن الله اخويا، ان شاء الله. مرحبا مرحبا. لا هذيك البارح مشات اخويا. ضربت الله دابا في فيسبوك باش يبان لك شنو كاين اخويا. شوفوا معايا الاخوان الضغط اللي على الخط. المهم هاد النمرة دابا ندركها، ها انتم الضغط اللي على الخط. الو. وعليكم السلام ورحمة الله. ها انتم هاي النمرة. الله يحفظك، بارك الله فيك. كيتقطع، ها انت هو تقطع على السيد مسكين في وجهه. الو الو. ها انتم ها هي النمرة كتصوني. شحال دابا في الساعة؟ هي 8:17. الو. وعليكم السلام، بخير اخويا، الله يحفظك، بارك الله. وراه الضغط اخويا على النمرة، والله العظيم الا الضغط. ها انت دابا راه كتهضر معايا وهو واحد اخر نمره اخرى كتصوني. مرحبا، هاي يا اخويا، مرحبا بك اخويا. مرحبا اخويا. الو السلام عليكم. وي اخويا بخير، الله يحفظك. شوية وصوني عليا، شي ساعة وصوني عليا. يلا ماشي. الو. ولا نمرة ال compte ديالك نعطيك السمية والكنية وصيفطها لي في Cash Plus اخويا. خويا اللهم يسير والله يسهل عليك. الله يحفظك اخويا كريم، شكرا على الثقة اللي درتي فينا، بارك الله فيك. ها انتم الاخوان شوفوا الضغط اللي كاين ديال الميساجات، ها هي راه 119 message بلا les appels اللي جاوبت وبلا les appels اللي كيجيونا، يعني impossible انك تجاوب كلشي الاخوان وترضي كلشي، راه لا اله الا الله. الانسان بنادم يصبر معانا. الاخوان شوفوا معايا بكثر الضغط اللي عندي ديال les appels وديال الميساجات. شوفوا التليفون فين دايرو، ها هو التليفون راني دايرو في وسط الفريغو باش كيبرد، لحقاش كيتضغط بزاف عرفتي كيولي طايب، فمن الاحسن قلت نديرو في الفريغو باش يبرد شوية باش نوليو نكملو نجاوبو الناس. كما كتشوفوا الاخوان، انتم شفتوا ال bon بعناه، ودابا تقريبا راها 10 و16 دقيقه، ومازال الميساجات كيجيو ومازال les appels. والله العظيم الاخوان ما يمكنلكش ترضي الجميع وما يمكنلكش انك ترضي كل شيء. كنحاولوا ما امكن نديروا الخاطر لاي واحد. المهم الاخوان، سمحوا لينا بزاف، الناس اللي ما جاوبناهمش سمحوا لينا، والناس اللي لقاو الضغط على الخط سمحوا لينا. ان شاء الله نحاولوا نشوفوا شي plan كيفاش نديروا باش نقصوا شوية من هذا الضغط هذا. تحياتي لكم.